السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي مطبخ الأطلسية. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم فطيرة بحشوة خطيرة واقتصادية وبدون لحوم، كتجي خطيرة في المذاق، لا شكلا ومذاقا كتجي رائعة. تبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا طريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. بالنسبه للعجينه كنحتاجو الدقيق الكامل مع دقيق الفرص، شويه ديال الخميره وشويه ديال السكر حبيبات. كنعجنوا الدقيق ديالنا بالماء دافي من الاحسن باش كيجي رطب وكيكون سهل باش نجمعوه بسهوله، ما يكونش الماء دافي بزاف ولا ما يكونش بارد. من بعد ما كندلك العجينه ديالي بحال هذا الشكل هذا، كنضيف في الاخير الملحه على حساب الذوق، على حساب الكميه اللي درتو. من بعد ما كندير الملحه كندهنها بشويه ديال الزيت وكنخليها ترتاح تقريبا واحد 15 دقيقه حتى 20 دقيقه حتى تتخمر العجينه ديالنا وكيضاف الحجم ديالها. من بعد ما كتمر 20 دقيقه اولا 15 دقيقه كما قلت لكم، كتلاحظوا ان العجينه ضاف الحجم ديالها. نخليوها جانبا، غندوزو للحشوه. خديت البصله، شويه ديال القرعه، شويه ديال الخيز وقطعتهم شرائح، قزبر ومعدنوس نديرهم في المقيله مع شويه ديال العطريه، الابزار، الزنجبيل، فلفل احمر والخرقوم وشويه ديال الملح على حسب الذوق، ابزار يابس. من بعد تنضيفهم على نار متوسطه مع شويه ديال الزيت، كذلك تنديرهم على نار متوسطه مع التحريك المستمر. وكنضيف شويه ديال الماء، ما كنكثروش حتى تتصبح لينا الحشوه ديالنا بحال هذا الشكل هذا. من بعد ما تطيب تنضيف واحد شويه ديال الشحمه، من الاحسن تكون شحمه ديال الكلوه، كتعطينا واحد المذاق رائع، ولا ممكن ديروا اي شحمه عندكم. في الاخير من بعد ما هنا حكيت واحد شويه ضفتها هكا باش تبقى باينه. في الاخير كندير شويه ديال الزعتر، شويه ديال الكمون، شويه ديال الهريسه، شويه ديال الزيتون اللي عندكم. بالنسبه للعجينه ديالني بعد ما ارتاحت نقطع نشكلها انا على شكل 3 الكورات. الاولى كتكون صغيره، الثانيه شويه، والثالثه كتكون كبيره هي الاخرى. فاش غادي نجمعو دابا غادي نبسطو بشويه بشويه، غنستعنوا بالزيت. نحلو الخبيزه الاولى حتى تجي بحال هذا الشكل رقيقه. من بعد نديروا الحشوه بحال هذا الشكل هذا، ومن هنا تنجمع بحال الشكل ديال المسمن ديالنا على 4. هادي باش تعطي داك اللون الاحمر كنديروا شويه ديال الفلفل الاحمر مع شويه ديال الزيت، وكنبسطوا العجينه الثانيه بنفس الشكل، وكنديروا الحشوه ونحطوا الاولى في الوسط. من بعد تنجمعوا الجوانب بحال هذا الشكل هذا. نفس الطريقه ندير الثالثه، غادي نحلها بحال هذا الشكل وندير الحشوه ونديروها في الوسط، وكنستنى بداك التلوين باش تولي احمر، وكنخليوها ترتاح. دابا غادي ندهنها بشويه من داك الفلفل الاحمر مع شويه ديال الزيت، ونغطيها ونخليها واحد تقريبا واحد 10 دقائق حتى تطلق باش ما تقطع ليناش. عاد تناخذوا واحد المقله اللي غندخلوها للفرن وكنكرسوها بحال هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا. من بعد نقطعوها قبل ما كطيب بحال لي مورسو مربعات اولا مستطيلات، نتوما عندكم اختيار. انا ما درتها لا بصفر البيض لا بتا حاجه، زينتها بشويه ديال الزيتون الاسود وكطيب. كتجي بحال هذا الشكل، خطيره خطيره في المذاق وحتى في الشكل كما قلت لكم. والاهم من ذلك انها اقتصاديه وبدون لحوم، وكتجي رطبه وهشيشه. وكنتمنى ان لا فيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ودعموني بالاشتراك وتبارطاجيو مع العائله والاصدقاء لتعم الفائده. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو قادم ان شاء الله.